مرحبا يا صبايا، كيفكم اليوم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو راح يكون عن ملمع الشفاه و lip injection. مثل ما تقولوا يعني إبر الفيلر لنفخ الشفاه، بس هاد ندهنه دهن كتير حلو ونتيجته سريعة فورية. شوفوا الفيديو للآخر وراح تتأكدوا من النتيجة. أنا عملت الفيديو بسرعة، لو كنت حطيت مرة مرتين ثلاثة كان نفخ الشفايف أكتر من هيك، بس نتيجته حلوة كتير. اكتبولي بالتعليقات شو رأيكم. انتبهوا يا بنات، شوي بيحرق، ما لازم يصل للجلد بس للشفاه، بس راح تتحملوه.